الإكلير أو عجينة الشو هو من أشهر حلويات المطبخ الفرنسي. النهاردة هنعمل مع بعض أفضل طريقة لعمل الإكلير والبرفيترول. هو من أكتر الوصفات اللي بنعمل عليها بحث، بس النهاردة هنعمله بطريقة سهلة وبسيطة في البيت بأقل المكونات وبأسهل الخطوات. يلا بينا نبدأ. وفي حلة على النار هنضيف 110 جرام لبن، وهنضيف عليهم 110 جرام مية ومعلقة سكر ورشة ملح و105 جرام زبدة. وعلى النار هنسيبهم لحد ما الزبدة تدوب مع اللبن ويوصلوا لمرحلة الغليان. لازم يوصل لمرحلة الغليان، وممكن نحط مية بس ولبن بس انا فضلت ان احنا نحط مية ولبن. وهنا زي ما احنا ما شايفين هو وصل لمرحلة الغليان. هننزل عليه بالدقيق. الدقيق 135 جرام متعدد الاستخدامات. هنقلب كويس جدا لحد ما الدقيق والخليط اللي معانا ده يمتزج ببعضه، وهنقلبه كويس لحد ما دي يستوي معانا. في الوقت ده هنوطي النار شوية ونهديها علشان الدقيق ما يتحرقش مننا، وهنفضل على النار مع بعض لحد ما نتأكد ان نسبة السوائل الزيادة اللي في الدقيق اتبخرت. انت هتلاقي شكل العجينة كمان اختلف، والدقيق طلعت له ريحة كده، ريحة الدقيق لما يستوي. وهنفضل نقلب مع بعض. الإكلير أو البرفيترول ممكن نقدمهم حلو وممكن نقدمهم حادق. ممكن في الإكلير الحلو زي ما هنعمل النهاردة هنقدمه مع الباستر كريم، وفي الحادق ممكن نقدمه مع كريمة تشيز. نقلب مع بعض. ومعانا بقى 4 بيضات هنخلطهم مع بعض كويس، ونتأكد ان كله اختلط ببعض كويس. وفي بولة هننزل بالخليط بتاعنا ونتأكد ان هو برد وهدي تماما، علشان لو هو ما بردش مننا ونزلنا عليه بالبيض ممكن البيض يستوي. هياخد معانا حوالي 10 دقايق 5 دقايق، من 5 ل10 دقايق. وهننزل بقى بالبيض حبة حبة بعد ما نكون اتأكدنا ان العجينة بتاعتنا هديت. البيض هننزل بيه، هنحاول ننزله بالتدريج من 5 ل7 مرات، وكل مرة هنفضل نقلب كويس لحد ما البيض يختلط مع الدقيق. مش هننزل بالبيض التاني غير لما نتأكد ان الدقيق او العجينة بتاعتنا اتشربت البيض. وهنفضل كده زي ما قلنا، هياخد معانا من 5 ل7 مرات. هننزل مع بعض كده بالراحة، هنقلب لحد ما نتأكد ان هما اختلطوا ببعض تاني. كل ما هنحط البيض هنلاقي العجينة بتنعم مننا وبشكلها بيتقل كده، يعني بتحسيها تقيلة كده. لو قلقانة من ريحة البيض اكيد مش هيطلع له ريحة خالص، بس احنا كده حاطين فانيليا. وهنفضل نقلب وهننزل بالكمية بتاعتنا. هتحسي بعد كده العجينة معاكي بتتقل، بتبقى واخدة شكل لزج شوية كده لحد ما توصل معانا للشكل ده. هنلاقيها بتمط مننا كده. بص بتمط ازاي، واخدة الشكل ده وبتمط ازاي معانا. وهنحس ان العجينة تقلت كده معانا زي الشكل ده كده. وفي كيس حلواني بقى هنكون محضرينه. هنحط العجينة في الكيس الحلواني. ما تحاوليش تملي الكيس عشان تعرفي تضغطي عليه،
عشان لو الكيس اتملى قوي مش هتعرفي تضغطي، ما نحاولش نملاه عشان نعرف نضغط عليه. والتيب اللي معانا او القمع اللي معانا ده مقاس 10، وهنحاول نضغط جامد بايدينا علشان تاخد شكل واحد، ما يبقاش فيها فراغات هوا، وتبقى شكلها مظبوط بالظبط كده. وهنكمل الباقي. بص العجينة طالعة معانا متساوية وناعمة ازاي. هنحاول نظبط ايدينا عشان تطلع كلها مقاس واحد. انا الكمية دي عملت معايا 10 وحدات اكلير. وبعد ما نخلص بقى في كوباية هنملاها مية، وهنضغط على الأطراف بتاعة الإكلير دي علشان الأطراف دي ما تتحرقش لما يدخل الفرن ويستوي. والكمية اللي معانا زي ما قلنا عملت 10 إكلير، وهتعمل لي 12 واحدة بيرفكت. برضو هنضغط بالقمع اللي معانا كويس، ونضغط جامد علشان ينزل شكله متساوي. بنحاول نبعدهم عن بعض علشان حجمه بيكبر شوية. وهنخلص كل الكمية اللي معانا زي ما قلنا، نضغط بايدينا جامد. البروفيترول برضو ممكن يتقدم يترش عليه سكر او يتحط عليه سير شوكولاتة، هو بيبقى مبهج جدا للاطفال، وبيتحشي هو كمان كريمة وممكن ايس كريم. وبرضه هنضغط عليه بالمية، هنبل صباعنا مية ونضغط عليه علشان خاطر برضه الاطراف دي ما تتحرقش. هيدخل معانا الفرن من 45 دقيقة لساعة على درجة حرارة 170. مش هنعلي الحرارة ولا هنوطيها عن كده عشان ما ينشفش مننا او يتحرق مننا بسرعة. بص طالع معانا شكله لطيف وحلو ازاي، وبص شكله ما اتغيرش، والتعريجات بتاعته طالعة مظبوطة. الاكلير من الحاجات المهمة فيه انه ما يتحشيش في نفس اليوم اللي يتعمل فيه، بيتساب لما يتحشي تاني يوم عشان زي ما بيتقال عليه كده يعضم. بيتساب لما يعضم. لما بيتحشي في نفس اليوم بيبقى طعمه لذيذ وكل حاجة، بس بيبقى من جوه لسه طري. وبص البروفيترول بتاعنا جميل ازاي، شكله جميل وهش ومنفوش خالص، والقعر بتاعه مستوي، ومن فوق طبعا احنا شايفين لونه اهو جميل ازاي. بص من جوه عامل ازاي. وهنفتح بالراحة كده مع بعض نشوف الاكلير. بص الاكلير بتاعنا، وبص التسوية بتاعته والفراغات اللي فيه. وهنحضر بقى مع بعض الباستري كريم. وفي طاسة على النار هننزل باللبن، 220 جرام لبن، عليهم 60 جرام سكر، وهنقلبهم كويس. وفي بولة تانية فيها 4 صفار بيض من غير البياض، وعليهم 25 جرام نشا، ومعلقة فانيليا 5 جرام. وهنقلب كل ده مع بعضه. ونتأكد ان النشا اختلط مع البيض. وهناخد معلقتين لبن من اللبن اللي معانا، وهنقلبهم مع خليط الصفار والنشا. وبعد كده بقى هننزل بيهم على اللبن بتاعنا علشان البيض ما يستويش مننا، لان لو نزلنا على اللبن على طول كده البيض هيستوي.
وبالراحة برضو على نار هادية هنفضل نقلب لحد ما الباستري كريم بتاعنا يستوي. بص ابتدى يبان عليه ازاي، ابتدى يعمل تكتلات، وهنفضل نقلب، مش هنشيل ايدينا خالص من التقليب علشان ما يكتلش وينشف. طبعا النار بتكون هادية. بص بقى وصل معانا للمرحلة دي ازاي. كل ده ما بنشيلش ايدينا من التقليب ابدا علشان النشا كمان بتستوي بسرعة مش زي الدقيق. وصل معانا للمرحلة دي. في بولة بقى هنفضيه وهنسيبه يهدى خالص. وهنغطيه بستريتش راب علشان ما يعملش قشرة. وسيبناه ربع ساعة يرتاح. هو هادي بس مش بريد، يعني بقى هادي كده. عدت الربع ساعة معانا، هنضربه بالمضرب شوية مع بعض. هيكون دافي مش هيكون بارد. وبعد كده هننزل عليه بالزبدة حوالي 150 جرام وهنضربهم مع بعض. الزبدة بتديله طعم كريمي تحفة جدا. وهنتأكد ان الزبدة اختلطت مع الباستري كريم بتاعنا. بص بقى القوام بقى فاتح ازاي وخدت شكل كريمي ازاي. هنلم الباستري كريم بتاعنا. وهنضربه تاني. كل ما هنضربه كل ما اللون هيفتح. القوام بتاعه بقى كريمي. وبص اللون عمال يفتح معانا ازاي. واكد لكم ان انتوا لو اتبعتوا الطريقة دي هتحصلوا على افضل باستري كريم زي المحترفين. بص قوامه عامل ازاي وشكله عامل ازاي، كريمي جدا. القمعين دول معانا. واحد حاولت ادور طبعا على حاجة اخرم بيها، فواحد هخرم بيه وواحد هحشي بيه. وهنعمل في كل واحدة 3 فتحات كده. شايفين العجينة هشة ازاي وبتتفتح معانا بسهولة. طبعا الاكلير من جوه فراغ خالص مفيش اي عجين فيه، فلما هيتحشي هيتملي معانا الباستري كريم. ده البرفترول. بص برضه لما نفتحه هيبقى شكله عامل ازاي. بص هش وفاضي ازاي من جوه. زي ما قلنا الاكلير والبرفترول لازم يقعدوا لحد ما يعضموا، يعني يتحشوا تاني يوم. وهنحشيهم بقى مع بعض وهنفضل نضغط كده لحد ما نتأكد ان كل اتشبع معانا بالكريم. وانتي بتحشيه هتلاقيه اتنفخ في ايدك، اتضغط كده وبان عليه. اي حاجة زيادة خرجت هنمسحها بالسكينة اللي معانا. وهنكمل البرفترول هو كمان. واحنا بنضغط نحاول نكون مظبوطين في ايدينا عشان لا نضغط قليل ولا نضغط كتير فيخرج مننا
الباستري كريم بان. البروفيترول ممكن نقدمه بالطريقة دي، وممكن نحط عليه سكر بودر، وممكن نحط عليه صوص شوكولاتة بالطريقة اللي انتي تحبيها وتبدعي فيها. بص شكله عامل ازاي، بص هو البروفيترول طعمه جميل، وبص الكريمة عاملة ازاي. هنفتح واحدة من النص نشوفها. بص الكريمة من كتر ما هو الفراغ فيه مظبوط والدنيا مظبوط، محشي كريمة ازاي وهو عامل ازاي، طعمه تحفة، طازة، معمول في البيت طبعا. الباستري كريم مش عارفة اقول لكم طعمها لذيذ ازاي، مظبوطة وكريمي ازاي، خرافة بجد. الاكلير والباستري كريم تحفة مع بعض. الباستري كريم طعمه غني جدا. وكنت محضرة بقى صوص شوكولاتة، سيحت الشوكولاتة على بخار مية وحطيت معاها معلقة زبدة، وهنحط الاكلير كده، واي حاجة زيادة هنخليها تنزل في البولة اللي معانا. وهنسيبها على الراك اللي معانا لمدة 10 دقايق لغاية الشوكولاتة ما تنشف. ممكن طبعا تديها طبقة شوكولاتة تانية، ممكن تزودي الشوكولاتة زي انتي ما عايزة، بس هي كده مظبوط. وهناخد بقى البروفيترول بتاعنا اللي احنا ما فتحناهوش، هنحطه في هو كمان في الشوكولاتة. هنقسم بقى واحدة مع بعض، بجد تحفة. ممكن تحشيه اي حاجة انت عايزاها بالطريقة اللي انت عايزاها، بس انا بحب الاكلير الكلاسيكي. هو ده الاكلير المظبوط اللي بيتقدم في اشهر الاماكن، بس انتي طبعا ليكي مطلق الحرية في تقديمه بالطريقة اللي انتي بتحبيها. واتمنى اشوف اقتراحاتكم وارائكم. باي باي.